السلام عليكم، معكم محمد إبراهيم وغادي نكملو ان شاء الله داكشي اللي كنا بدينا على النود جي اس. لا ديرنيير فوا شفنا كيفاش يمكن لينا نبيرسيستي في المونغو دي بي فيا النود جي اس. الوغ ديجا كنا صابنا واحد لا ميثود بور ريكوبيري لا ليست ديال لي كورسز، ولكن هذيك لا ليست دي كورسز فيجي عندنا كوم ان تابلو في لو كود. دابا بويسكو ولات عندنا لا باز دو دوني اللي هي المونغو دي بي، دونك يمكن ليا نريكوبيري لي زانفورماسيون منها. تري بيان. الوغ غادي ناخد مثلا نجي هنا لهاد لا ميثود appGate وغادي نخلي لا ميم روت سلاش API courses. تري بيان. دونك اشنو غادي نستعمل لو موديل ديالي، لو موديل اللي تيبونتي على لا كوليكسيون هو كورس. مزيان. دونك غادي ندير كورس افيك سي ماجيسكول لانه ان موديل، و اوتوماتيكمون بويسكو يبونت على واحد لا كوليكسيون دونك عنده واحد لا ميثود سميتها find. كاينين بليزيور ميثود find. انا دابا بغيت نريكوبيري لا توتاليتي ديال لي كور. دونك بوين فيرغول هنا هذاك لو روتور غادي نافيكتي اون فاريابل const courses، ومن بعد غادي نenvoyer لي زانفورماسيون ريكوبيري في لا فاريابل courses لو كليون via la méthode send. اوكي نتيستيو هادشي هذا. يلا نمشيو للبوستمان. في البوستمان غادي نبدل لا ميثود من بوست لجيت، وهنايا عندي كورسز. دونك قبل ما تكليكيو على سند خصكم تحققوا تشوفوا واش ديجا طالقين لو سيرفور او لا. ديجا طلقوا هنايا في البرومبت كوموند انترن كونترول يو ها هو ديجا كونيكتي سون بروبليم. دابا اون فوا جو كليك سور سند خاصو ريكوبيري لي نورمالمون لا ليست. هنايا كاينه شي ايرور. عرفتوا المشكل شنو هو؟ اجي نشوفوا معايا الكود. كاين واحد المشكل، حيد هادشي. المشكل هو انه تيبغي انفويي لي كورسز، لانكم تتعرفوا مزيان بان النود جي اس يخدم بلو مود اسينكرون. هنايا نسينا الاويت، خصنا نحبسو حتى يريكوبيري. اون فوا يريكوبيري عادي افيشي لي زانفورماسيون، و بويسكو غادي نيتيليزي الاويت منساش هنا السينك. الناس اللي ما عرفوش شنو هي الاويت السينك غادي يرجعوا لواحد لا فيديو راه ديجا كنت شرحت فيها الاسينك اند اويت، وواحد لا فيديو قبل منها على البروميس. اوكي تيستيو اونكور اون فوا. كليكو على ساند. فوالا دابا تنريكوبيري توت لي زانفورماسيون اولا كاع لي دوكيمون اللي عندي في لا كوليكسيون كورسز. مزيان. دابا غادي ندوزو نشوفو لا موديفيكاسيون اي لا سوبريسيون ابديت اند ديليت. هنايا غادي ندير اون نوفيل ميثود اب. تتعرفوا باش نديرو لا موديفيكاسيون خاصني نستعمل لا ميثود بوت ديال لي روكيت اتش تي تي بي او ديال بروتوكول اتش تي تي بي. غادي نحافظ على لا ميم ستركتور ديال لا روت اي بي اي سلاش كورسز، وهنايا خاصني ندير الاي دي. دونك باش نديكلاري ان اي دي ديناميك كيسوفي ندير سلاش دو بوين اي دي. نديرو هنايا لا ميثود انونيم ريك اند ريست. ريك ريكويست و ريست هي ريسبونس. اوكي مزيان. اول حاجه غادي نستقبل لي زانفورماسيون انفويي فيا البوت، ونحاول دابا نريكوبيري داك الاي دي من يو ار ال. const id غادي ندير request dot params dot id، وغادي نكونفيرتيه number لانه غادي ريكوبيريه شين دو كاركتير، ولي زانفورماسيون اللي تنانفوييو في لو كور تيكونوا في واحد لوبجي سميتو body. باغ كونطخ لي زانفورماسيون ريكوبيري من يو ار ال تيكونوا في ان اوبجي سميتو params. دابا غادي نريكوبيري لوبجي من لا باز دو دوني، وغنريكوبيري لو كور اللي عنده داك الاي دي. غادي نستعمل لو موديل ديالي كورس بوين فايند، ولكن ما بغيتش ندير فايند، انا بغيت نريكوبيري غير ان سول اوبجي. دونك غادي نستعمل سوا فايند باي اي دي سوا فايند 1. غنديرو فايند باي اي دي وندوز ليه هنايا الاي دي اللي هو هذا. مزيان. انا ريكوبيريت دابا لي زانفورماسيون تري بيان. اشنو بقى ليا ندير؟ هاد لوبجي كورس عنده اون انفورماسيون سميتها نيم، نعطيه دابا لا فالور اللي كاينه فين. لا ميم شوز كورس دوت author il va recevoir l'information من request dot body dot author
point virgule بقات لنا course dot price va recevoir l'information via rec body dot price. دابا صافي ما بقاش عندي بها غرض هذه خديت منها لي زانفورماسيون نيسيسير حيدوها. alors récupérer l'ID récupérer le document من la base de données ولا من la collection courses ومن بعد درت لي لا modification via les informations envoyées via POT et شنو بقى ليا tout simplement ندير la persistance course dot save. alors تقول لي save درناها au niveau ديال la création ou la persistance ملي تنبغي enregistrer effectivement. alors الفرق ما بين هاد le contenu ou هاد le contenu هو la persistance ou l'enregistrement via post تنinstancier un objet من la collection وبالتالي une fois هو تيديتيكتي بانني تندير l'instanciation منين تندير لي save تعرفني بغيت ندير l'enregistrement. par contre هنا ما تنديرش l'instanciation هنا تنريكوبيري un objet existe ومنين تندير la modification save ما تعرفني اوتوماتيكمون بغيت ندير update. très intelligent. اوكي نتيستيو هادشي هذا. يلا نمشيو بوستمان غادي نبدل لا ميثود بوت envoyer les informations donc نستعمل les informations déjà existantes. alors body alors انا ندير بلاصه node.js ندير symfony l'auteur خليه محمد والثمن نديرو مثلا 3000. متنساوش هنايا ديرو جيزون على بلاص دو تكست بارفوا تتكون تكست ماشي بارفوا مي باغ ديفو تتكون تكست نتوما خاصكم تاخدو جيزون ابليكيشن. الوغ شنو بقى ليا نانفوي هنايا الاي دي ديال ليليمون اللي بغيت نموديفي. دونك غادي نمشي لا باز دو دوني كومباس ناخد مثلا هذا اللي فيه فيو جي اس ناخد هاد الاي دي اللي هو يونس شرقاوي عنده فيو جي اس 3000. alors غادي نبدل لي زانفورماسيون دونك ندوز هنايا الاي دي ها هو اي ابري دابا يونس نورمالمون غيتبدل بمحمد ابراهيم وبلاصه فيو جي اس تولي سيمفوني والبرايس نديرو مثلا 3300. غنكليكي دابا على سند. alors كاين اون ايرور. alors شنو هو ليرور اللي كاين خصكم تعرفوه تنحاول نطيح فيه بالعاني شاك فوا هو انني ما درتش الاويت ما تنتسناش خصني نخليه يتسنى هنا ونحاول نريكوبيري داكشي اللي دار لي الموديفيكاسيون. اوكي ونافيشي لو ريزولتا فيا ريس يعني الريسبونس دوت ساند. لو ريزولتا عندي دابا في كورسز وما تنساوش الاس 5 بارد عليكم. Et voilà le résultat. Le nouveau document courses. Le nouveau document course a été bien enregistré dans la collection courses. ولكن درت quelques modifications باش تاخذوهم en considération. اول حاجه شنو درت حيت هذاك البلاص اللي كنت داير هنا. الوغ انايا مولف نخدم بانجولار بزاف نسحب ليا خدام بتايب سكريبت. الوغ باش تنكونفيرتيو بتايب سكريبت نديرو هنايا سوا بيرس انت اولا تنديرو بلاص. الوغ انا دابا خدامين جافا سكريبت بيور سي با لا بين ديروه مزيان. هذه اول حاجه. ثاني حاجه هو انه ابخي ابديت تنريكوبيري لي انفورماسيون سميت لا فاريابل ريزولت باش ما يكرازيش لينا لا فاريابل ديالنا لوبجي كورس ومن بعد تنحاول نافيشي لو ريزولتا في الساند اوتوماتيكمون غادي تافيشا ليا هادشي اللي تيبان لكم دابايا جيزون بهاد الطريقه هادي. الا مشيت للكومباس ندير ريفريش. الوغ لاحظوا معايا هذا هو الموديفيكاسيون كانت هنايا اولا كان هنا يونس الشرقاوي avec Vue.js et price 3000 ولا دابا بلاصه سيمفوني محمد ابراهيم et 3000. alors نتمنى تكونوا استفدتوا مزيان من هذا الفيديو. يلا بروشين ان شاء الله.